عزيزي صاحب الظل الطويل، عزيزي الوصي اللطيف الذي غير معنى حياتي بلطف منه، عزيزي إليك كل مودتي وحبي، ولأنك أنت كنت من أنجدتني من ذلك المكان المعتم، وأعطيت لي فرصة لكي أشعر بأن هناك مكان ما في العالم وجد خصيصا لي. سأسعى بكل جهدي كي أثبت لك أني جديرة بتلك الثقة التي أعطيتني إياها. مرحبا أصدقائي، بهذه الكلمات الرقيقة والبسيطة بقدر أوصف رواية صاحب الظل الطويل للروائية العظيمة الأمريكية جين ويبستر، واللي كتبتها عام 1912 ولقت نجاح كبير حول العالم منذ لحظة صدورها وحتى يومنا هذا، وهي أيضا محط اهتمام لكثير من القراء والفنانين. أكيد ولا حدا تقريبا من مواليد التسعينات ما شاف المسلسل الكرتوني صاحب الظل الطويل. فترة التسعينات من الفترات الذهبية اللي تم فيها إنتاج مسلسلات وأفلام كرتون ما بنقدر ننساها. من أحدها وأكثرها شهرة هي صاحب الظل الطويل، حيث تعد النسخة العربية من المسلسل الكرتوني الياباني المقتبس من رواية أبي طويل الساقين. تم إنتاج هذا المسلسل المكون من 40 حلقة في اليابان بواسطة شركة نيو بون أنيميشن في عام 1990، وتمت دبلجته للغة العربية لحتى يتوزع على قنوات التلفاز المختلفة بواسطة الشركة الإماراتية رؤية للإنتاج الفني. ومن الجدير بالذكر إنه هذا المسلسل حصل على جائزة الفيلم المتميز من قبل الوكالة اليابانية للشؤون الثقافية للأطفال. الرواية بتتحدث عن قصة فتاة تدعى جيروشا، والمتعارف عليها بيننا بجودي، وهي فتاة عاشت سنواتها عمرها 18 في ملجأ للأيتام في أحد ضواحي مدينة نيويورك. كانت من أكثر الشخصيات المحبوبة فيه، وكانت كالأخت الكبيرة لباقي الأطفال الأيتام. تجاوزت الحد الأقصى من العمر المفروض تقضيه في وصاية الملجأ بدون ما تتخرج منه لكبر سنها، الأمر اللي استغلته إدارة الملجأ في تشغيلها واستغلوها في رعاية الأطفال الأصغر سنا منها ومساعدتهم في تهيئتهم للمقابلة المتبرعين وإظهارهم في صورة جيدة في اللقاءات اللي بتنظمها بشكل شهري. في أحد اللقاءات بيلفت نظر أحد المتبرعين أسلوب جودي الخطابي في مقالة كتبتها عن المعاناة اللي بتشوفها والتعب اللي بتتعرض له مع الأطفال الصغار. أعجب بأسلوبها وقرر يدعمها ماليا بدون ما تعرف هويته، ويساعدها إنها تلتحق بالجامعة ويصرف لها مرتب شهري ويتكفل بمصاريفها. وكان المقابل الوحيد اللي طلبوا منها اللي نقلت لها إياه طبعا مديرة الملجأ إنها تكتب له رسائل على الأقل مرة واحدة في الشهر بتحكي له عن يومياتها والأحداث والمواقف اللي بتتعرض لها أثناء دراستها في الكلية. وطلبت المديرة من جودي إنها توجه الرسائل باسم جون سميث، وهو اسم وهمي لضمان إخفاء هويته عنها بدون انتظار رد منه. فلما عرفت جودي الخبر من مديرة الملجأ فرحت كثير وركضت لحتى تشكر جون سميث، لكنها كانت متأخرة فما قدرت تشوف منه إلا ظله، ولهيك سمته صاحب الظل الطويل. بعد كده بتنتقل جودي لحتى تعيش في كلية أو جامعة لينكولن اللي بتعتبر مدرسة من أرقى مدارس نيويورك الداخلية، وبدأت مسيرتها خارج أسوار الملجأ لحتى تتعرف على الحياة في العالم الخارجي وتخالط شخصيات المجتمع الراقي. بدأت بكتابة يومياتها على شكل رسائل بترسلها لجون سميث، واللي قررت بعد الرسالة الأولى تغير لقبه لصاحب الظل الطويل، وهذا لأنه كان بالنسبة لها مجهول وكل ما تخيلته عنه هو إنه طويل. من خلال رسائلها بتظهر امتنانها وشكرها وسعادتها باختلاف البيئة والمكان اللي تربت فيه واعتبارها للجامعة نقلة نوعية في حياتها، وبتظهر اعتزازها بنفسها وقرارها انها تكون شخصية كبيرة ومؤثرة وصاحبة قرار، بالإضافة لعدم تأثرها بزميلاتها الميسورات الغنيات، مع حبها كأي بنت في سنها انها تظهر بشكل جميل وجذاب. بتظهر من خلال الرسائل التحول في شخصيتها واختيارها انها تكون كاتبة بسبب شغفها الكبير للقراءة.
والنهم في اكتشاف وتعويض الكثير من اللي قرأ إنه زميلاتها لمشاهير الكتاب وأشهر الروايات اللي كان يقتبسن منها في بعض كلامهم معها، وبيسخر منها أحيانا لجهلها في الروايات. لكن بالرغم من هيك وبالرغم من الظروف الصعبة اللي مرت فيها بحياتها واللي بتتذكر كثير من أحداثها على فترات متباعدة في الملجأ، إلا إنها بتحاول إنها تكون شخص جيد ومؤثر وإله دور إيجابي في المجتمع، واتخذت القرار في إنها ما تخلي تجربتها في الملجأ، إلا إنها بتحاول إنها تكون شخص جيد ومؤثر وإله دور إيجابي في المجتمع، واتخذت القرار في إنها ما تخلي تجربتها والأحداث السلبية اللي مرت فيها في الملجأ تأثر على مستقبلها، خصوصا مع شعورها الكبير بالامتنان من الشخص الوصي عليها اللي هو صاحب الظل الطويل، واللي تعلقت فيه كثير برغم عدم ردوا على أي رسالة من رسائلها. على مدار 4 سنوات بتستمر جودي إنها تكتب الرسائل بشكل دوري للسيد سميث الوصي عليها، وبتحكي له عن أحداث الدراسة اليومية وعن زميلاتها وانبهارها وحبها الشديد وشغفها بالتعلم ومشاعر الامتنان له، لأنه بالنسبة إلها أصبح كل أسرتها اللي هي بتعرفها. الجميل في هذه الرواية اللي هو تطور شخصية جودي ونضجها بالتدرج مع كل رسالة، وتطور تأثير الصداقات والعلاقات في الكلية وخارجها عليها، وتشكل فكرها وفي النهاية قرارها المستقل. كانت جودي بتكتب من طرف واحد، والسيد جون سميث أو صاحب الظل الطويل ما برد إلا ما ندر، لدرجة إنها شكت في مرة إنه ما بيقرأ رسائلها أصلا، وكانت مريضة ففوجئت برسالة صغيرة منه بتطمن فيها عليها. مشاعر الوحدة وعدم الامتنان للأسرة ما اتمكنت من جودي بسبب إصرارها على إنها تبقى على حالتها الإيجابية باعتبارها طريق للإنجاز والتعلم. فكانت بتتخيل في مرة إنها بتكتب هذه الرسائل لجدتها ومرة لعمها، وهذا ما بيعني إنها ما كانت تمر بمشاعر أو بلحظات ضعف وحزن ووحدة، لكنها كانت بتتغلب عليها بسرد الأمور اللي كانت ممتنة إلها وساعدتها في تحول مسار حياتها وبتساعدها زي القراءة والتعلم. وكل هذا كانت مدينة بفضله لصاحب الظل الطويل زي ما هي بتقوله دائما في معظم رسائله. ظلت جودي تكتب الرسائل طول سنوات دراستها لحين تخرجها من الكلية بتفوق، وحتى بعد تخرجها وعملها ككاتبة. وبعدها قررت إنها تطلب مقابلة صاحب الظل الطويل حتى تستشيره في موضوع زواجها، واللي في عنا هون أحداث مفاجئة فيه، حيث كان لجودي صديقة اسمها جوليا، وجوليا كان لها عم اسمه جرافيوس بندلتون، كانوا من الطبقة المخملية، وكانت عندهم مزرعة خاصة فيهم بتروح إلها جودي مع صديقتها لقضاء العطلة الصيفية. كان عم جوليا بحب الحديث مع جودي كثير، وبحب يتقرب منها عبر مناقشتها في الأمور المختلفة ليتفهم مدى استيعاب عقليتها وطريقة تفكيرها. مع مرور الأيام وتجاذب الحديث بتتولد لدى جودي مشاعر نحو عم جوليا البندلتون، زي ما هو الحال معه أيضا، حيث أصبح بيعرف عنها أكثر وعن أمنياتها ورغباتها. في نهاية المطاف بيصل الأمر لطلب إيدها للزواج، وموافقة جودي على الأمر، وبيتضح لها بأنه عم صديقتها جوليا جرافيوس بندلتون هو نفسه صاحب الظل الطويل، الرجل الغني اللي كان معها ولا يزال بجانبها دائما. الرواية بشكل عام مبدعة جدا، وبتسلط الضوء على عدم الاستسلام لأي ظرف صعب ممكن نمر فيه، بتعطينا طاقة تحفيزية من فطرة بنت صغيرة بتشوف العالم الخارجي لأول مرة مع قرارها بإنها تكون بنت صالحة عندها فكر وصاحبة قرار وطموح. بهيك وصلنا لنهاية حلقتنا الممتعة لليوم. لو أعجبتكم الحلقة اعملوا لايك واشتركوا بالقناة ليصلكم كل جديد، ويسعد أيامكم ومع السلامة.